سلام كما يتطنحو تختاتلتن فتوتن حرينا وسنيوس زيناتات زعلت حيزنا قريبنا لنا تجهت دقافيت ودب حوحات سنايت مبراتو مس 4 رسات أسير الله زرزر حبريتا لنا كلا وريدو كلا تشيمو ويدما كلا وريد كأكل المشام زررب تغيرو زباها لزربات عاد حسوت كبل أماني لا سفان تقلت إن جنرال تحدثت زك حطوي بريزيدنت نتقبل لنا زبل حبريتا سعيبونا زررب زعبا فتيرلو ندهسسويو مناسيات تقراهي أكل زبل دمت يسمع له كبل نبر بريزيدنت تقراي منستر ጌታቸው ረዳ ፍሊጥሎ ህዝብ ትግራይ ነተናይ ኩናት ምድላዊ ድግፎ የለና በመንጎ ህወሓትን አመንጎ ህወሓት ንግደፍን ዝግበር ዘሎ ጽምዳው ርከብውን ህዝብ አይደገፎኒው ዝብል ተቃሞ ብርጋዴር ጀነራል ጉዑሽ ገብረ ክንደስሲና ቻናልና ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ምግባር ፈላማይ ሕሪዮም ይግበሩና ብዝርዝሩ ማቤልና تجهت دقافيت وحزب ويان حرنت تجراي سنايت مبرهتو مسربعة رأسات أسيرام ما أسرتنا تفت محبرة وميديا برتو إلا زلو تجراي قداي ما أسرتنا معلتات كي تفلت أمتن حزارة راب خوينو كان دنيا أكتيفيست ودبحو وحسنايت مبرهتو بركسب لنا تفت محبرة وميديا زأسر لازل لا تجراي كرم معلتات بيلون بوليتيكا وريتو وهابن السناد أن رومانات أونلاين شويت وداسي تاسيرو قداي بفرديم مرأيو سعبو زرارة بخوين غنيو أجندات زي بليلا تجراي حزد ما سنايت مبرهتو بجبن تطرطرا بتحت قدر وحي لا ابد سرح البيت صحفات زلو ناي قربا مسارح تادما ما اسرتا مسبل شو سرار حموسنا ستحزق خون كام زغليهم زغلصو نغلا سب هافت مريت كنهبكم بموبايل استاد 10 مليون بر بمجبر بار كام سطرطرات تغلصو على فيسبوك لعل سعبتي كام زلوم تغارو تطابات حوحات حنت زغونه سنايت ابز حز اوان مسكالوت 4 تطرطرتي اب مؤلخ فلغه ما حدنا تابزر كم مدبر بوليس تاسيرا كم زلاي تفليطوت اتستاثرت له بيت صحفات كساب حزز هبو مبره زي لخوينو عبزوبا مغلب زلوا ناي منغستاو سلطان مسناي حوحات سبات زلوا رخبه تقيما دما نسب هافتي مسب سلطانات كنرخبكم مو مريت كتوهابو تقرش دمهابنا مو نبطحو زبل ملاشيو اتهم مسا زلوا ابت زوبا مقله سرحتنيات مخانم تحبريتا زردت عفنيا بيت صحفات حوحات مخانا زنجر لا سنايت مبراتو مسارح بروباغندا خوينا محبراو ميدياتات كبرن سبئنا نازلفت اني حيا زبل كستات قرب لازت انحن تخونا اب ميدياتات ونت خنا إداب مئتاو أكليشوم النابلس سبات بزقبرون زي قبرون نعسرتن نافتحتن توعل زنبرت فلات إتوشت إيا بهالي تزبلو كود تعاون تفاتيرو سترطرت اللقبن كساب حزي بيت فردي زي تقلت أكوات هنا زقيراي الكاقن بقلت خزربون زي كاليو تام قلت دقافي تودبحو حسن نايت ما برهتو دما مس آبالات مس 4 رسا مساراسي عود ما بركة زبلو نتفت محبرة وميديا وننتخونا ريتو أمدما نهابو يوم أكلا وريدو أكلا تشيمو ويدما أكلا وريد كا أكلا نمشام الزقبر قيام زبهالناي محبرو ميديا زربا سعد حاسوتيو بزعبا زقوداي أنا ون كم هاقري محبرو ميديا يز سامعون زريون زلقو بدحريو تزربان تاي كم زلو وناي ترد أن زبل صحفامان إلا سفام الجنرال تعدسا وردا زتك حطي بريزيدنت يتبا أبزبل نؤس رؤسي زوات حابريتا قد عفتيرو تزوات حابريتا قزياو بريزيدنت تقراي دحري سرانكلتان معالتات زازمو سلطان عوك تكو بحوحاتي شيام كم زلون مسبيت صحفات حوحات قربت سلوم منجتات زبل اب اورامبا تايمز تزرقح حابريتا حوحات ابزحز اوان كزيو بريزيدنت مكتلا بومبر حوحات سون ايتاماني الى صفا حصوينات ايتاماني الى صفا بحوحات قريبو كابتون تشعت ابلات زلوم فطام بيت مخرب شمونتا كم زصدقه ترغاغيصو اذا حدش بريزيدنت ازي دروت سلطان كم زلو زملخته فلفلات بدكتور دبرصيون زمراح بستفلاليو شماغلتا سقوم فطام بيت مخري بز حلافنت كم زلون بريزيدنت مس مسرتاو هزباو قلقالوت تاساسرو معلتاو نطفتات كام فصام حليفو ناي وسانه تراكم زيهلون انت قلات اب حدا منغست تقداسو زخونو كلاسترات كم صدتان بوليتيكان قطبان بقدم حزدمات بيت مخرب زمدبوم كوميتيتات كم محاضرم خانوم انت قلات اتحاببرتون كوميتيتات كن صبصابات افصاصمهم ناب ابون بر بيت مخري دكتور دبرصيون برنا بستمدبلهم بريزيدنت كم زي غربون الرغاغيطنا يبل اتحابريت هايتمانا لصفام هايتامان الى صفادما بزمدايزي حلفنت كوسد كم زوسنن توم جاءت جنرال دما عدم جنرال تادس ورد مززامو حدا ورحي كاب سلطان كورد كم استنغرون هيتمان الى صفاد مقدمو تمساسال سلطان كحزم خوانو كوانت تغلصم جنرال تادس كن دكتور دبرصيون زعينت سنه سرعه كايدا دو كبل بمطنقا هيتمان الى صفا كساب 30 مغابيت بتعغست تخصبه كم زلو يزحبر زلو مرغص منغس فيدرال ابز حدش مدبا غنا بحزب زي تفلط الوان هيتمان الى صفا بمفارق سمونو وسنت اكلات بعد سبا
ሚስጥራው ዝርርብ ከም ዘካይደን ምስ አብሮን ባታይ ምስ ቅርበት ዘለዎም ፍልፍላት ድማ ረጋጊጹ ይብል። ኣይተ ኣማኑኤል ኣሰፋ ነቲ ሚስጥራው ርክብ ምስ መሳርሕቱ ኣባላት ሕወሓት ዝኾኑ ብምምኽኻር ድማ ከም ዝፈጸመን ነዚ ጉዳይ እዚ ክመኽረሉ ከም ዝተሓተቱን ኣብ ቤት ጽሕፈት ሕወሓት ዝርከቡ ፍልፍላት ሓደ ካብ ወይዘሮ ፈትለወርቅ ጸቕጢ ክህሉ ከም ዝኽእል ድማ ተሓበሬታ ይረድም። ብሰፊሑ ድማ ኣባላት ሕወሓት ኣባላት ወታደራውያን ግዚያዊ ምሕዳር ዝሓቆፈ 9 ኣባላት ዝሓቆፈ ቤት ምኽሪ ፈጻሚ ስራሕ ተመስሪቱ ፕሬዝደንት ታደሰ እውን ኣፍልጦ ከይሃቦ ብምክሕሓት ድማ ኣፍልጦ ከይሃቦ ተሓታትነት ሓላፍነት ሕጋውነት ቤት ምኽሪ ኣብ ሕቶ ብምእታው ምስ ሌተናል ጀነራል ታደሰ ቅርበት ዘለዎም ፍልፍላት ድማ እንትገልጹ እቲ ጀነራል ካብቲ ቤት ምኽሪ ነዊሕ እዋን ከም ዘይተረኽበን ካልኦት ብዙሓት ኣብ ቀረባ እዋን ዝተወሰዱ ውሳነታት እንተላይ ምሻማይ ኣማኑኤል ኣሰፋን ጀነራል ታደሰ ወረደ ኣብ ዘይነበረሉ እዋን ብሸሞንተ ኣባላት እቲ ቤት ምኽሪ ከም ዝጸደቐ ድማ ረጋጊጹ ይብል ሓበሬታ። ነቲ ሓበሬታ ስዒቡ ድማ ከለወሪዱ ያክለ ተሸይሙ ከለውሪድካ ከለን ምሻም ዝግበር ተገይሩ ዝበሃል ዘሎ ናይ ማሕበራዊ ሚድያ ዘረባት ጻዕዳ ሓሶት እዩ ዝበለ ኣይተ ኣማኑኤል ኣሰፋ ብዛዕባ እዚ ጉዳይ ኣነ እውን ከም ሃገረይ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ እየ ዝሰምዖን ዝሪኦን ዘለኹ ብድሕሪ እቲ ዘረባ ግን እንታይ ከም ዘለዎ ኣይተረድአን ዝብል ጽሑፍ እዩ ኣቃሊዑ ዘሎ። مناسيات تجري أكل زبل دمت يسمع له زبل منستر ጌታቸው ረዳ مناسيات تجري أنت خينات نزوع زلوا دحروك وجلي أكل زبل دمت يسمع مهلهم قبل دما أمهار قدما منستر أبي أحمد زخانة أي ጌታቸው ረዳ مناسيات جبروا زلوا من قصقات سانتر حوحات مخانون أبز حلف 3 عامات تجمر سدة مناسيات كاب خينات المدام هاجرهم قديفهم خدوي كبر مهلهم أبهلو كنتات دما مثل من سي تجري كوت كمل 3 عامات زوسد أي مثل كبل أرديوم زتا مفتح المركب إذا حجز مسارح كوان تخونن أب تكبر أنت زي تغير جن لم دخوينو كم زغتسل زعما لخته ጌታቸው ረዳ ስትወደ በሐሳባት ምትግባር ኩናት ተዘልዕሉ ምጽላውን ኩናት ዘላዓሉ ነገራት ደው ክብሉም ኣብ ተስተሳትፉ አካላት ንዝኾነ ውድብ ይኹን ውዳበ ዝውክሉ ዘይኮኑ ሳብ መስርሕ ምድሓን ትግራይ ግደ ኩሉ ሰብ ኣገዳሲ ምዃኑ ድማ ኣነፂሩ ዘሎ ብኻልእ መዳይ ድማ ምዝታ ኣሳሲሩን ህዝቢ ትግራይ ኣብ መንጎ መንግስቲ ኤርትራን ህግደፍ ኣብ መንጎ ህግደፍን ሕወሓትን ዝግበር ዘሎ ጽምዳው ርክብ ይድግፉ የለን ዝበለ ብርጋዴር ጀነራል ጉዑሽ ገብረ ኣዛዝ ሰራዊት ዝኾነ ወራት ገለ መራሕቲ ትጉጅለን መቋም ናብ አዲስ አበባ ዝመጸ ብርጋዴር ጀነራል ጉዑሽ ገብረ ምስ መንእሰያት ትግራይ ብዘካይዶ ዘተ ትግራይ ብዙሕ ጸገማት ኣጋጢሙ ዋሎ ክብል ይገልጽ ኩሎም ምስ ክልል ብዝምልከት ወገናት ኣብ ትኽልል ዝካየደ ዘሎ ኩናት ካብ ዝዓገቱ ጉዳያት ትኹረት ክገብሩ ከም ዘለዎም ዝገለጸት ጀነራል ነቲ ተሓሲቡ ዘሎ ኩናት ብትርኽ ንቃወም ይግባእ ክብል ድማ ጸዊዑ ብርጋዴር ጀነራል ጉዑሽ ገብረ እቲ ዝካየድ ዘሎ ምድላዋት ኩናት ብተልእኾ ሻዕብያን ግብጽን ምዕዋት ብገበነኛታት ኣብቲ ዞባ ዝካየድ ዘሎ እምበር በህዝቢ ትግራይን ኤርትራን ከም ዘይኮነን ተመላኸት ውሕዳት መራሕቲ ጉጅለ ሕወሓት ምስ ናይ ውፃእ ሓይልታት ጥምረት ፈጢሮም እዚ ዝበሃሉ ኩነታት ኣብ ከምዚ ዝበለ ኩነታት ይእቱን ኣለዉ ብምባል ድማ እቲ ኩነታት እናገደደ ይኸይድ ምህላውን ወሳኒት መዓልቲ ምስ በጽሐት ግን ንምህዳም ዝሕግዝ መንገዲ ኣይዘጋጀወለው ክብል ድማ መራሕቲ ትግራይ እውን ናነቕፈ ዝርከብ እዩ ብርክዝ ዝበሉ መራሕቲ ካብ ትግራይ ናውፁ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ምስፋር ድማ ኣንጻር ጉጅለ ሕወሓት ዘለዉ መራሕቲ ናተቃውሙ ዝርከቡ እንትኾኑ ህዝቢ ትግራይ ኮነ መንእሰይ ትግራይ ክሳብ ሕዚ ኩናት ኣይደለን ሰላም ይዝደል ዝብል ድምፂ እውን ናስምዕ ዝቐጸለ እዩ ተኸታተልትን ፍትውትን ሕርያን ወስንሎም ዕለስ ሓዝናዮም እዋናዊ ሓበሬታታት እዞም ክሳብ ሕዚ ክትከታተልዎም ዘጸናሕኹም ይመስሉ ነይሮም ተመልስና ብኻልኦት እዋናዊ ሓበሬታታት እንታይ ይበሃል ኣሎ እንታይ ይግበር ኣሎ ዝብል كندسسينا channelنا لايك شير سبسكرايب بمقبارو ونفلما يحرقهم يكبروا